السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم يا حبايبي عاملين إيه؟ وحشتوني كتير. النهارده راجعين بالأكلة الشتوية بتاعتنا أو التخليل الشتوي اللفت وصل يا ناس. تعالوا بينا بقى نعمل اللفت اللي إحنا شايفينه القمر دي بألوانه الجميلة بطريقة سهلة وبسيطة وكمان سريعة، بس ما تنسونيش في اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان كل جديد من مطبخ هند عمار يوصلك. تعالوا بينا بقى نشوف القمر ده اتخلل إزاي. يلا بينا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. معانا احلى لفت اهو جايبينه. بسلم عليكم، وحشتوني فعلا بجد احلى متابعين. اللفت اهو معانا زي ما احنا شايفين، غسلناه لانه طبعا بيبقى مليان طينه. انقعيه كويس قوي قوي ساعتين 3 4 ولا يهمك. زي ما بصي يطلع النتيجه القمر اللي احنا شايفينها دي اللي بتبرق وجميله وزي الفل. والبنجر كمان نقعته هنا بوريه لكم علشان الحاجه بتاعتنا تكون صحيه. ايه الفرق زي ما انتم متعودين معايا؟ ايه الفرق بين البيت وبين بره؟ هي النظافة. تمام يا حبايبي، بصوا اللفتة عايزة تتاكل اصلا وهي كده ما شاء الله جميلة وتحفة كده وعروشها حلوة. بس للأسف مش هخللها، وهقول لكم في الفيديو جوه ليه مش هخللها. والبنجر بتاعنا القمر اهو مش كبير وجميل وزي العسل. وهنضيف عليهم بقى، انتوا عارفين ما ينفعش نعمل حاجة واحدة كده من التخليل، هنحط معاه احلى جزر. بص الجزراية عاملة ازاي بتقول كليني يا هنودة. تمام. بصوا هحط لكم اللونين مع بعض، الالوان تحفه. ايه الجمال دوت، بسم الله ما شاء الله. يا رب يبارك لكل من يعمل زيي بالظبط ان شاء الله. هنعمل بقى مع بعض الليفت بتاعنا بطريقه، بس اوعوا وانتوا بتعملوه او بتتفرجوا عليا ووصلتوا لغايه هنا ما تحطوليش اللايك والشير والاشتراك في القناه. يلا بينا بقى نشوف الوصفه كلها. يلا بينا ونقول بسم الله. ادي السكينه بتاعتنا المشرشره. طب هتعمليها بيها؟ هعملها عشان تدي الشكل زي بتاع بره بالظبط. وكيس ملح واحد. طب انت عامله كميه قد ايه يا هنود اللي هي هتاخد كيس واحد؟ انا عامله دول 3 كيلو. تمام. بقطع العروش. طب ليه قطعتيها يا هند؟ مش قلتي كنت بتخلليها؟ بصوا العروش ناشفه قوي، اللي هي مخوخه. مش هينفع ان انا اخللها، مش هيبقى ليها اي لازمه وهتاخد مني مساحه في البطرمانات بتاعتي، فانا مش حابه كده. انا حابه اكل حاجه جميله، او اللي هخلله هاكله كله. تمام. بصوا بقى ببتدي انضف اللفت بتاعي من اي شعيرات جانبيه، لاني برضو مهما غسلتي، انا مش غسلته ده، انا فرمته غسيل. ببقى برضو متوتره من الرمله. طب نقطعها إزاي، بالطول والّا بالعرض والّا إيه؟ لأ أنا باحب اللون البنفسجي ده يكون في الليفتاية كلّها، ما يبقاش فيها حتّة من النُص كده ما فيهاش لون، فباقطّعها بنفس الطريقة الدائرية زي ما أنتم شايفين. بُصّوا التضليعة بتاعة السكينة عاملة إزاي، ما شاء الله جميلة أوي. أنا باحب الحاجة كده يبقى ليها شكل، يبقى عندنا الاختلاف. وهابتدي أقطّعه. طب هنقطّعه إزاي يا هنود؟ اوعي تقطّعيه رفيّع. لو قطّعتيها رفيّعة هتتهري منِّك وهتبوظ. بُصّوا السمك بتاعها القمر ده، السمك دوّة اللي إحنا عايزينه. تمام يا حبايب قلبي؟ علشان تبقى مستوية كويس، وأمّا تيجي تاكليها تبقى محمّلة زي بتاعة الراجل اللي بتجيبيها من برّه. تمام. وهابتدي أقطّعها أهو زي البطاطس. بُصّوا لو أنتِ ما بتعرفيش تقطّعي على البلانشة أهو، بُصّوا بقى التضليعة واخدة من كل الجناب مش جنب واحد. ده اللي أنا عايزة أعرّفه لكم. هنبتدي برضه ناخد واحدة غيرها ونقطّعها نفس التقطيعة. عايزة برضه أورّيكم حاجة. بُصّوا ادي الحجم السمك اللي إحنا عايزينه. هاورّيكم دلوقتي سمك رفيّع وأنا باقطّع. لأ اوعي أبدًا إن أنتِ تعمليها رفيّعة، دي بتتهري ومش بيبقى ليها أي لازمة. تمام. بُصّوا السمك زي بتاعة برّه بالضبط. إنّما الرفيّعة بُصّوا أهي، أنا وريتها لكم أهي. الرفيّعة دي اوعي تعمليها لإن هي هتتهري منِّك. يعني ما يبقاش، يعني هي جات واحدة بس في وسط التقطيع، إنّما إني أساسي الكل تعمليه كده لأ. أنا قطعت أهو زي ما قُلت لكم العنقود بتاعته، لإن هي صراحة مش مستاهلة إن هي تبقى موجودة معايا، لإن هي مش هتدّي طعم. وهانضّفها كلّها زي ما أنتم شايفين كده أهو. والتقطيعة خلّوا بالكم كويس أوي من السكينة. السكينة دي غالبًا مش بتكون حامية، فبتبقى محتاجة مجهود منِّك في الضغط. بُصّوا أنا كنت معجبة أوي بالليفت المرّة دي، مش عارفة ليه، كنت باعمله كده وأنا يعني مرتاحة نفسيًا. شكلي باحب الليفت والّا إيه؟ قمر والله أنا جميلة. بس بقى يا حبايبي هنقطّعه كده مع بعض زي ما إحنا شايفين. طبعًا أنا باشكر كل اللي بيقولوا لي أنتِ دمِّك خفيف وأنتِ بتعملي الفيديوهات بتاعتِك، وبنضحك زي ما أنتِ ما بتضحكي. ربنا يسعد أيامكم يا رب إن شاء الله كلّكم. والضحكة ما تتقطعش من حياتكم كلّها. بُصّوا أنا هاقطّع كلّه والمفروض إن أنا إيه، هاقطّعه كلّه وارجع لكم. بُصّوا دي ما ينفعش أبدًا، اوعي حاجات زي كده تحطّيها في التخليل بتاعِك. بُصّوا من جوّه أنا باوريها لكم إن هي نضيفة قد إيه. يعني أنا مش مقصّرة، بس برضه هي مخوّخة اللي هي الشايخة كبيرة، مش هتنفع إن أنا إيه، أحطّها معايا. هاقطّع برضه هذه الليفتاية نفس الحكاية نفس التقطيع.
أهو. بُصّوا قطّعوا التقطيعة اللي تحبكم، يعني اللي تحبكم وأنتم تحبوها كمان بالمرّة، تمام، اللي تناسبِك هتقطعيها. الطريقة هي في التخليل بس، والطريقة السهلة إحنا هنعرفها مع بعض، ما فيهاش أي أسرار ولا افتكاسات، ده لِفْت يا جماعة، يعني اللي إحنا كل كام يوم بنعمله، في الشتا بالذات، يعني جمال الأكل معاه. بُصّوا معجبة أنا أوي باللِفْت بُصّوا والتضليعة، حاجة كده عظمة، حاجة كده تتاكل أكل، عشان حبايبِك اللي بياكلوا يقولوا لِك يا ماما تسلم إيدِك. قطّعنا أهو، أنا هاقطّع بقى ده كلّه، وبعد كده أرجع أقطّع معاكم الجزر. الجزر عندنا طريقتين لتقطيعه، يا بالطول يا بالعرض، ما لهاش يعني حل تالت يعني. الجزراية بتاعتنا أهي، أنا غسلتها كويس أوي، أوي، وقشّرتها بالقشّارة بتاعة البطاطس، يعني حاجة خفيفة كده، ما شِلتش طبقة كبيرة منها، وهاقطّعها نُصّين، والنُصّين دول هاقطّعهم برضه نُصّين زيّهم، زي ما إحنا شايفين كده بالضبط، تمام. الجزر ما ينفعش بقى تخرّطيه كبير، ما ينفعش حجم أو سُمك الجزراية يكون تخينة، لإن هو بياخد سِوَى، الليفت مش بياخد سِوَى، فأنا عايزة آكل مع الاتنين مع بعض، فإحنا هنعملهم رقيقين جدًا، جدًا. بُصّوا شايفين دي الحركة السمبوسة اللي أنا باعملها، اللي هي واخدة زي مثلث كده أهي، وأنا هارجع برضه السمبوسة دي كانت كبيرة زي ما باقول لكم أهو، هارجع أقطّعها نُصّين تاني، تمام. وفي تقطيعة تانية، هي بُصّوا الرفيّعة دي أنا بالنسبة لي أحلى تقطيعة، علشان بتكون الجزراية رفيّعة وقادرة أتحكّم فيها في سمكها وفي التخن بتاعها. بُصّوا أهي دي التقطيعة التانية. عايزة أقول لكم اللي بُصّوا السمكين، بس السمك اللي هي ناحية الشمال دي أنا هاقطّعها تاني لإنها حسّيت إن هي عريضة شوية. عايزة أقول لكم إن اللِفْت مع الجزر ما بتخلّوهم مع بعض حاجة وهم يا جماعة، بالله عليكم جرّبوها هتلاقوا نَفْسكم خسرتوا السنين اللي أنتم ما حطّيتوش مع الجزر مع اللِفْت جزر، تمام يا حبايب قلبي. وآدي الجزر بتاعي بُصّوا أنا بارجع بقى بابُص بعينيّا اللي بالاقيها تخينة بارجع إيه، أعملها تاني رفيّعة علشان خاطر السِوَى. تمام يا حبايبي، وهنخلّص بقى الكمية بتاعتنا الكبيرة دي، القمر دي اللي مش هتقعد معانا كتير، ومش هتقعد في السِوَى كتير، ومش هتقعد في البيت كتير، يعني كلّه خفيف في خفيف. تمام، أهو بُصّوا باقطّع، بقيت باقطّع بقى بسرعة، أنا وريتكم خلاص تمام كده. تعالوا بقى نجمّع مع بعض. بُصّوا أنا حطيتهم الاتنين في طبق واحد، في طبق واحد يا هنود ما هُم هيبقوا في البطرمان أو في العلبة اللي أنتِ هتحتفظي بيها في مكان واحد، هاحطهم وهتقطّعي البنجر يا هنود دلوقتي، أنا شايف البنجر محطوط أهو في الطبق، لأ مش هاحطه دلوقتي أبدًا. طب هتحطيه إمتى؟ خليكِ معايا في الفيديو وأنا هاقول لِك هاحطه إمتى البنجر. بُصّوا الجزر وجماله يا جماعة والألوان، حاجة والله كانت كده إيه، جات في السريع وفي الخفيف كده حاجة جميلة قمر. وآدي الليفت بتاعنا، هنعمل بقى إيه يا هنودة دلوقتي أهم خطوة، هنجيب بقى معجبة أنا بالألوان. أدي الألوان القمر بتاعتنا أهي زي ما إحنا شايفينها، ما شاء الله الله أكبر. هاحطهم بقى أجيب إيه الملح، أين الملح؟ البنجر أنا شيلته أهو زي ما قُلت لكم، مش هينفع أحطه في المرحلة دي خالص. وأنتِ بتعملي لو لقيتِ فيه حجم كبير في الليفت أو يعني مستفز قطّعيها تاني مش عيب. هنجيب بقى إيه دلوقتي يا هنود، هنجيب الملح بتاعنا. فين يا هند الملح؟ أين الملح؟ يا ملح أين أنت؟ لقد جاء الملح. بُصّوا بقى الكيس ده كلّه أنا حطيته على الكمية بتاعتي اللي هي كان كيلو جزر و 3 لِفْت، أو زي ما باقول لكم 3 لِفْت، حطيت عليهم الكيس كلّه. هيبقى حادق يا هنود؟ لأ مش هيبقى حادق. هارميه بقى عليه كده أرشرشه، بس لازم أتأكد إن كل جزراية وكل لفتاية وصل لها ملح. طب إيه الفايدة من الخطوة دي يا هنود؟ إن أنتِ بتخرّجي المَيّة اللي جوّه الجزر واللي جوّه اللفت آآ براهم، مش هتحطّي مَيّة إضافية. زي ما باقول لكم البنجر مش دلوقتي، استنى هنحطّهم إمتى؟ هنحطّهم دلوقتي، هنحطّه بقى يعني ممكن تحطّيه 3، 4 ساعات في النقع الملح دوّة، أو من بالليل لغاية تاني يوم. أنا سِبتها صراحة من بالليل لتاني يوم علشان ينزّل كل المَيّة اللي فيه، هادّي له كده نفضتين قلبتين كده يرغرغوا الملح في اللفت والجزر، علشان إيه، كلّه يخرّج المَيّة اللي جوّاه. وبعد ما نقلّبه ونخُض الخضّة الجميلة دي نلعّبه في الملاهي اللي أنا عمّالة ألعبها له دي، هنكمّل بقية التخليل تاني يوم بإذن الله. تمام يا حبايبي؟ آدي أهو بُصّوا الجمال يا جماعة، بُصّوا، بُصّوا الألوان ما تفتحتش نفسكم بالله عليكم. يالّا نشوف بقى الوصفة بعد ما نعدّي تاني يوم، يالّا بينا. وآدي تاني يوم وصلنا أهو، بُصّوا الملح عامل على الطبق إزاي من فوق، واخدين بالكم؟ أهو أنا سِبته من بالليل لتاني يوم الصبح. بُصّوا المَيّة بقى اللي نزّلها، ده إحنا مش هنحط عليه مَيّة خارجية خالص، تمام؟
حبة لو أنتِ عملتِ وأنتِ بتفضّي في البطرمانات واحتاجتِ مَيّة، هتحطّي حبة صغيّرين من دلوقتي عليها علشان ما تزوّديش مَيّة والملح يكون مختلف، تمام، يعني أنتِ ركّزي في كمية المَيّة اللي أنتِ عايزاها. طَب أنا هاخلّل في إيه، هاخلّل في البطرمان القمر اللي أنتم شفتوه دوّة، والعلبة بتاعة كل سَنة دي في ناس كتيرة حابّاها، تمام، وأدي البنجر بتاعنا إحنا قطّعناه زي الجزر بالضبط، نفس تقطيعة وحجم الجزر. تعالوا بينا بقى نحطها في قلب البطرمانات ونشوف هنرصها إزاي، يالّا بينا. آدي البنجر بتاعنا هنعمله كبطانة في أول طبقة من طبقة العلبة اللي نحتفظ بيها، تمام. طب ليه حطيت من تحت؟ عشان يبقى كله لون واحد. هاحط 3 مرات، مرة في الطبقة الأولانية من تحت، ومرة في الطبقة اللي في الوسط، ومرة في الطبقة من فوق خالص وأنا باقفل، عشان لون البنجر يبقى في كل الليفت زي بعضه. إيه رأيكم بقى؟ مش هاخبي عليكم أي حاجة، عشان اللون بتاعكم يطلع زي قمر كده زي عيونكم الجميلة. تمام يا حبايب قلبي؟ أهو هابتدي بقى أحط شوية بنجر على جزر زي ما إحنا شايفين أهو، و أرصه وأرجع تاني زي ما قُلت لكم هنحط بقى الطبقة التانية من الليفت، يعني 3 أو 4 وحدات كده في النُص بيدّوا لون جميل جدًا، جدًا، بيخلّيه ما يبقاش فيه واحدة وواحدة تكون لونها pink فاتح وpink غامق، لأ إحنا كلّنا كل اللون هيبقى زي بعضه فوق زي تحت بإذن الله. وهاملى العلبة بتاعتي أهو. وبعدين في حاجة مهمة جدًا لازم أقولها لكم، ممنوع تحطّي إيديكِ في أي حاجة بتخلّليها، بتخلّيها إن هي تبوظ بسرعة، يعني ما تطوّلش معاكِ في الحفظ، تعمل ريم كده في الطبقة اللي هي في أول طبقة عملتيها، يبقى استخدامِك كلّه عن طريق المعلقة بتحطّي بيها البنجر واللفت. تمام. وهاحط بقى الطبقة الأخيرة زي ما إحنا شايفين كده على البطرمان من فوق أو العلبة بتاعتنا زي ما إحنا شايفين، ونكمّل بقى في البطرمان القمر بتاعنا ده. أنا باحس إن مخلِّل يعني البطرمان، بيدّي له كده طعم وحاجة جميلة أوي. ف حطيت طبقة الأولانية من اللفت من البنجر سوري، وبعدين هاروح عاملة إيه بقى، هاعمل نفس الطبقات اللي أنا عملتها في العلبة هاعملها في البطرمان، تمام، زي ما إحنا شايفين كده أهو. وهاحطها طبقة وطبقة، وهاحط ال3 طبقات بتوع البانجرز عشان اللون برضه يبقى نفس الحكاية، زي ما شفتوه كده في أول الفيديو اللون كان يجنن. أتمنى يا رب إن أنتم تعملوها، ولو وصلتوا لغاية هنا ما تنسونيش في إيه، في اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان كل جديد من مطبخ هنود يوصل لكم. أتمنى يا رب يكون فيديوهاتي بتعجبكم. تمام، أدي أهو حطيت أهو، وهاحط طبقة تانية من البنجر عشان اللون مش هأثر في أي حاجة ومش هانسى حاجة. زي ما إحنا شايفين كده، وهاروح حاطة الطبقة التالتة والأخيرة من اللفت. أهم حاجة تضغطوا يا جماعة، يبقى معاكِ حاجة كده تضغطي بيها عليه علشان كله ياخده في مكان واحد زي ما إحنا شايفين كده. وأدي المَيّة بقى القمر بتاعتنا، بصوا المَيّة طلعت زيادة أهي، وأنا كمان مش هاخبي عليكم ضِفت كوباية مَيّة من عندي، خُفت لا يكون إيه المَيّة ما تكفيش، عشان يبقى كله ملح واحد وحُدق واحد. هاخد بقى إيدينا مش عايزينها توصل خالص للتخليل بتاعنا. أهو هافضّيها في العلبة، هاقسّمها في العلبة وفي البطرمان. يا جماعة الشتا يعني لِفت، يعني اوعوا الفيديو ده يروح منكم أبدًا، وأنتم شطار وهتعملوه كمان أحلى منّي. تمام يا حبايب قلبي، هنحط البنجر في قصدي المَيّة على البطرمان التاني، هاقرّبه علشان خاطر أعرف إن أنا أتحكم أحط فيه المَيّة. زي ما إحنا شايفين أهو، ما شاء الله. المَيّة كفّت أهي، بصوا قرّبت تاني وهتقلبيه، يعني أنتِ بعد ما تقفليه تقلبيه وترجيه أوي علشان إيه، المَيّة تكون وصلت لكل البطرمان. لازم تكون المَيّة بصوا على الحروف كده زي ما إحنا شايفينها مغطية البطرمان عشان ما فيش حاجة تنشف منِّك. هنشيل بقى المَيّة، الحمد لله المَيّة كفّت وزيادة. هنكمّل بقية العلبة بتاعتنا عشان ما يبقاش في حاجة ناقصة وتخليلنا يكون مضبوط. بصوا اللون يا جماعة الأحمر بتاع البنجر والأورانج بتاع الجزر والأبيض بتاع اللفت، لأ وهم يا جماعة. وأدي البطرمانات بتاعتنا اهي زي ما إحنا شايفينها، حطينا المَيّة بتاعتنا والبطرمان بقى هنقفله قفلة تمام. بصوا المَيّة لغاية فين، حاجة كده عظمة. نقفله كويس أوي، أوي، ونتأكد بقى يعني بعزم ما فينا إن إحنا إيه، قفلناه. والعلبة نفس الحكاية، هتضغطي عليه مرة و2 تأكدي تسمعي صوت التكة، طبعًا أكيد كلنا عندنا العلبة دي، تسمعي صوت التكة وأنتِ بتقفليها، تمام.
كده بقى اللفت بتاعنا بتاع الشتا الجميلة خلّصناه وما فيش ما خدناش بالضبط ربع ساعة في التقفيل وفي حَط الملح، وأنتِ من بالليل هبّيتِ، يعني حاجة سهلة كده مش صعبة، وهتاكلي حاجة نضيفة. يا رب ما تنسونيش في اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وأشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة.